شو نمط الصورة؟ نادي كرة قدم. طيب رح نلعبها بالمقلوب، معك سؤال من أول 4 أسئلة فيك تجاوبيه غلط بشكل مقصود. okay. طيب هل النادي اللي بالصورة هو نادي أوروبي؟ ايه. حلو. هل النادي اللي بالصورة لعب بدوري أبطال أوروبا؟ لا. معقولة؟ هلا احتمال يكون أصلا ما هو نادي أوروبي، هيك ما لعب بدوري أبطال أوروبا، احتمال يكون السؤال الأول هو ال trick. طيب بس للتأكيد، هل النادي اللي بالصورة لعب دوري أبطال أفريقيا؟ لا. طيب هل النادي اللي بالصورة هو نادي عربي؟ ايه. طيب خليني بس هيك ارجع احلل شوي افكاري. هو نادي اوروبي وهو نادي عربي، اثنينهم ايه ما بيزبطوا مع بعض، فالغلط هو فعليا بين هدول الاثنين. الاقرب انه الغلط يكون بالسؤال الاول، لانه ما بيلعب بدوري ابطال اوروبا، اكيد مانك جايبتي لي مثلا والله التشي. راح اعطيكي انا شو الشغلات انا افكر فيها. ممكن يكون النصر السعودي، الهلال السعودي، الاهلي المصري، او الزمالك المصري. هل هو واحد منهم؟ ايه واحد منهم. حلو، معناتها انا وصلت للتحليل الصح. هل النادي اللي بالصورة عمل صفقات من لاعبين اوروبيين باخر فترة؟ ايه. انا شاكك بصراحة بالنصر، مع انه هو جاب الدون. فهل النادي اللي بالصورة هو النصر السعودي؟ لا، الهلال. سيري.